اهلا وسهلا، ça va؟ كي دايرين؟ شخباركم؟ نتمنىكم تكونوا مزيان، تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا la vidéo ديال اليوم، ومرحبا بكم في قناتي تنظيم البيت مع ايمان. وبسم الله على بركة الله، ما نساوش كاملين حبيباتي نصليو على نبينا الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وما نعاود لكمش يا البنات شحال زوين هذا الغاسول هذا، والثمن ديالو كان رخيص وجد مناسب. كاين فيه جوج انواع، كاين ال rose خلاص هذا ديال البشرة الجافه والحساسه، والثمن البنات ما توقعوش 15 درهم. vraiment كيعطي واحد الرغوه يا سلام، كندير منه غير شويه، vraiment كيرغوي لكم مزيان وكيغسل لكم الوجه من داك الشر فيه. المهم غسلت وجهي وغادي ندوز انا وياكم نصاوب فطوري. فيديو حماسي كيف العادة، غادي يكون فيه واحد التخميله، غن partager معكم مشترياتي لهذا الصيف هذا، تعطوني الراي ديالكم. مهم فيديو ان شاء الله يعجبكم. شكرا للبنات اللي انضموا للقناة مؤخرا، كنتمنى يا ربي نكون عند حسن الظن. وبسم الله بديت معكم اليوم la vidéo من الفطور حتى الليل. الله يقدرني يا ربي ما نغبرش عليكم، علاش لا ن partager معكم يومياتي كل نهار، ولكن بغيتكم كاملين ما تنساونيش من تشجيعاتكم ب les لايكات، ب les commentaires، وعلاش لا ال partage مع صحاباتكم وعائلاتكم. وجدت فطوري معكم ensemble، حطيت لي قسم الله خبيز. اليوم ما صبحليش خبز ديال الدار، صوبت بريد ديال اتاي مع الشب، حطيت ال fromage، confiture، الزبده، الزيت، الحلوة اللي كنت صاوبت معكم. الحمد لله، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. مباشرة البنات غادي ندخل غادي نخمل بيتي اليوم، غندير فيه واحد التغيير. المهم اللي درتو هاد النهار هذا اكيد غادي ن partager معكم بكل حب وبساطة وتواضع كيف ما عودتكم عليا. ومرحبا بالاخوات اللي انضموا للقناة مؤخرا، معكم ايمان، تشرفت بكم وشكرا لكم من القلب لانكم كتساندوني وكتدعموني. وبطبيعة الحال دابا راه العطلة، ضروري غادي تشوفوا معايا الوليدات حاضرين وبقوه، surtout فاش كنكون باغا نخمل، راه اللي كيهز الكراطه، اللي كيهز الشطابه، المهم كيبغيو يعاونوني، الله يحفظهم لينا يا ربي. وضروري اختي من صداعهم وضروري من الروينه ديالهم. واش غادي نديرو؟ غادي نصبروا حتى يحن الله الحبيب وغادي يكبروا، كيبقى هادشي غير تعاود. بالنسبة للثوب اللي خدمت به الناموسيه، راه البنات l'antitache هذا اخر ما كاين، الثوب المحبب صراحة زوين وما ندمتش على الناموسيه، surtout انني درتها بال rangement، هزت لي بزاف د الحاجات. وحتى الثوب اللي اختاريت بصراحة حتى البيت عطاه واحد الجمالية، واحد الاناقه، surtout ال beige vraiment زوين، راه ماشي البيض البنات راه البيج. صافي رياض قال لك ضروري ماما نشطب لك. وهنا شوفوا ال rangement هز ليا vraiment. والناموسيه راه انا غادي نوريكم كيفاش تقدروا démonter وها، غير هو خاص ضروري شي حد اللي يعاونكم. المهم بالنسبة للناموسيه راه فرق ليا ال rangement على جوج، وبصراحة بكل سهولة كيطلع معكم ال rangement. وحتى الخدمة زوينة عند tapissier اللي صاب لي الناموسيه، بصراحة ما ندمتش، وكان الثمن اللي vraiment زوين. راه كاينين des tapissiers اللي كيخدموا هاد الخدمة هادي وبالثمن طالع على هذا. وكيف ما شفتوا حاولت انني نصاوبهم bombé شويه، جا المنظر ديالها زوين ان شاء الله. باقي لي غير هادوك les tables de nuit، واختي وهكا شي table ندير فيها المراية باش ن ranger فيها les accessoires ديالي، les parfums ديالي، والعقبال ان شاء الله نغيروا الماريو. شوفوا كلشي كيجي غير بالصبر، والحمد لله والشكر لله. من كديري يقينك وايمانك في الله، ربي ما كيخيبكش، واي حاجة بغيتيها وبالك فيها ربي غيوصلك ليها. شوفي غير بغي الخير للناس وكوني مزيانه مع نفسك ويكون ضميرك مرتاح، ما تاديش ربي ما عمرو ما غادي يخيبك. كوني اكيدة غادي توصلي لكاع داكشي اللي بغيتي، واحلامك وطموحاتك غادي تحققيهم. وهو بصراحة البنات وما غاديش نكذب عليكم، كان من بين اهدافي انني نغير بيت النعاس ديالي، ولكن كانوا عندي اهداف قبل. كنت عواله غادي نكمل الصالون، فعلا غيرت الصالون، كنت عواله ناخذ زربيه جديدة، وكنت عواله غادي ناخذ طابله دايرة. وشو سبحان الله، هذاك الشيء جا صدفة، حتى قال لي راجلي يلا نمشيو عند tapissier، اختاري الموديل اللي عجبك ويسر الله في الناموسيه. وشو سبحان الله البنات، فاش خديت انا الناموسيه غادي تخسر لي الماكينة الصابون، وليت كنقول راجلي يا ريت كون خسرت لي الماكينة الصابون قبل، كنت غادي ناخذ ماكينة الصابون ما غاديش ناخذ الناموسيه. ولكن الخير فيما اختاره الله، كلشي بالصبر، وان شاء الله غادي نصبر حتى ناخذ هكا ماكينة الصابون جديدة. وشوفي كوني اكيدة وعلى يقين، خدي غير ورقة وستيلو. وكتبي الاهداف ديالك، وان شاء الله غادي تبقاي تشوفي هذوك الاهداف كيتحققوا ما بين عينيك. ولكن يقينك ديريه في الله، ديري ايمانك ويقينك في الله بان ربي قادر على كل شيء، كن فيكون. وراني دايرة الخاطر السي رياض بخليه كيشطب اختي، كنقول غير خلاص فوقاش يسالي باش اختي نحيد عليا هاد الروينه هادي، راه باقي تابعني شحال من طرقه باش نصاوب لهم الغدا. واخا اليوم الغدا غادي يكون خفيف ظريف وخلاص، راه فين ما كتهزي شي سداري كتلقاي مسطرة، كتلقاي ستيلو تالف، كتلقاي مقبض تالف، شكون اللي كتوقع له. المهم البنات غادي نحاول غير نجفف، يعني ما غاديش نكرط بحكم ما عنديش كيفاش ندير الضيق وهذا. المهم غادي نجفف، درت سطيل، درت فيه سانيكروا وتيل، وغادي نجفف المرة الاولى والمرة الثانية. المهم غادي نمسح الغبرة وصافي. وبالنسبة للناموسيه غادي نزيدها حتى للقنت باش يبقى لي هاد l'espace هذا. غادي نقول لكم علاش البنات حاولت نخلي هاد l'espace هذا. باقي الدراري عندك رياض ما كيبغيش ينعس بوحدو، باقي كيجي ينعس حدايا، واخا كنديرو في بيتو ونخليه ما كنحس به بليل حتى كيجي حدانا. باش ما نعاود لكمش كيبقى الركيل، حيت هذاك الرجل ديالو مرة كتجيني في وجهي مرة راسي. فحاولت انني نخلي لهم هاد l'espace هذا باش نبقى نفرش لهم، باش اللي جا عندي بليل نحطو ينعس حدايا. صافي البنات ساليت، نقيت اختي بيت النعاس ديالي وعطرتو، يا سلام الراحة النفسية. Donc كنكون ساليت بيت النعاس ديالي وجيت لل séjour حتى هو جمعتو، جففت الدار كاملة. اليوم ما سيقتش غير جففت خلاص. بقى لي دابا غادي نشوف شنو غندير لهم الغدا. غالبا غادي ندير لهم غير مقيله ديال الكفتة وغادي ن partager معكم اشنو خديت. مازال خاصني بزاف د الحاجات. المهم هادشي اللي خديت دابا غادي ن partager معكم. بزاف د الاخوات اللي كيسولوني على اللباس الشرعي منين كناخذو، فاليوم ان شاء الله غادي نوريكم منين. عندنا واحد المحل هنا خلاص البنات اللي كاينين في سلا القرية راه غادي يعرفوه، عطور الكوثر. Vraiment كدير لبيسات غزالين وباثمنه مناسبة. هانتوما غادي نخلي لكم الانستغرام ديالها و les numéros تواصلوا معاها. بالنسبة للبنات هكا اللي بعادين راه التوصيل je pense كدير 30 درهم. بالنسبة لهاد اللبسه هذه اللي غادي ن partager ها معكم دابا، كنت خديتها غير من عند واحد السيدة كنتعامل معاها كتجيب الحويجات ديال الشمال. هذه كان الثمن ديالها رخيص غير ب 80 درهم. هذه البنات خديتها غير على وديت هكا الا مشيت للبحر ولا شي حاجة، خديتها بهاد اللوين فيها الابيض وواحد ال gris اللي ماشي gris foncé. قلت ان شاء الله غندير لها كزويف بالابيض اولا بال gris، شنو بان لكم؟ صافي غادي ناخذ لها شي سبرديله ولا شي صناديله. وبالنسبة لهاد اللبسه هذه هي اللي خديت من عند عطور الكوثر. المهم كاينين هاد اللبسات هادو بخطرات كيكونوا promotion بزاف ديالها ب 3400 170 درهم. انا لا البنات الزيف خديته بوحدو والعبايه اولا الكسيوه خديتها بوحدها. بالنسبة للزيف خديته ب 40 درهم، ولكن عرفتيها vraiment زوين، qualité زوينة. بالنسبة للبسه حسبتها لي je pense 170 درهم. خديتها بهاد هذا ال mauve je pense. صراحة كان عاجبني هاد اللوين هذا. المهم كنحاول هكا كل مرة ناخذ لون. المهم حتى تقولوا لي واش من الاحسن ناخذ ليها سبرديله اولا هكا شي صنيديله ولا شي صابون. المهم حتى تخليو لي في les commentaires وكيفاش جاكم اللوين اللي اختاريت، حيت بزاف الاخوات اللي قالوا لي هكا partager معنا ملي كتاخدي الالبسة ديالك. ان شاء الله شي نهار نمشي للمحل ون partager لكم بالضبط فين جا المحل. هنا ريان صيفطو يجيب ليا مطيشه. سمعت مطيشه ب4 دراهم وانا نقول عرفتي غادي دير، هبط راه ما بقاتش عندي مطيشه، سير خذ لي بعدا غير شي كيلو نقضي به هاد الايامات هادي بيد ما نمشي لل marché. صراحة بغيت نشوفو نيت واش غيعرف يختار او لا لا. المهم جاب لي واحد المطيشه غزاله زوينة بصراحة، وحده اللي لقيتها المهم فيها واحد الضريبة، قال لي راه هو اللي زادها ليا. انا كنوريكم اختي باش تشوفوا ولدي رايان تبارك الله كيعرف اختي يتقدى الخضيره. نتوما شوفوا درت لي واحد vraiment واحد ال test، شوفوا مطيشه غزاله غير ب4 دراهم البنات. ايوا هذا ما كان. ان شاء الله مازال خصني نمشي نتقدى، خصني نمشي لل marché، ما بقاش عندي ال dessert، ما بقاش عندي الخضيره. ايوا المهم كل نهار ورزقو والحمد لله، والله يرزقني ورزقكم من حيث لا تحتسبون. وبالنسبة للغديوه فكيف قلت لكم غادي غير ن dépanner هاد النهار هذا. صوبت لهم مقيله صراحة جات vraiment زوينة كفيته. كنحيرو كل نهار كندير ليهم مرة طاجين بالدجاج، مرة اللحم، مرة الكفتة. كتحيري وخلاص. دابا الصيف كنبغيو غير شي حاجة هكا تكون باردة، les salades، tacos، panini. والله البنات الا صافي كلشي طلع لي في راسي. ان شاء الله دابا ما كاين غير les sandwichs وخلاص. كنهضروا على les sandwichs، فالبانيني ولات حالتها حال. اليوم قلت اجي نضربها ليها بواحد الفركه وبواحد الحكه، وراكم عارفين اختي انا مع التاويل ومع النقا، واخا راه كيجيو شي ايامات راه الله يحفظ راه كنعياو بصراحه. راه انا براسي كيجيو شي ايامات صافي كنهز يدي الفوق، كنحاول نريح، كنحاول نرتاح، حيت الروتين راه تابعنا. وشوفوا البانيني، يا سلام، رديتها كتشقشق. داك ال produit ديال مستر بي vraiment زوين. ودرت واحد التصبينه حتى هي غادي نطلعها للسطح. خلاص دابا راه الشمس حارقه دغيا دغيا، باش في العشية هكا نطويهم. المهم la routine راه باقي. الا وصلتي حتى لهنايا ما ننساش حبيبتي نفكرك، الا نسيتيني بلايكاتك وب les commentaires ديالك. دابا دابا هبطي اختي كتبي واحد التعليق يكون زوين، وما تنسينيش من تشجيعاتك ولايكاتك حبيبتي. وهذه هي غديوتنا اليوم، الحمد لله، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. خاصة اختي غير شي بطيخه ولا شي سويله ولا شي دلاحه ولا شي عصير، ماشي مشكل، ما بقاليش ال dessert ان شاء الله حتى نخرج لل marché. ومع ذلك البنات كنت خديت ليهم واحد جوج ريبيات درتهم في المجمد، ايوا يا اختي تجمدوا وانا نعطيهم ليهم. دايرين التلفازه كنتفرجوا وكنبردوا على قلبنا. وفي العشية البنات فاش نشفوا الحوايج هبطتهم من السطح وغادي نطويهم. وكان هذا هو نهار البنات. كنظن هذا هو روتين ربة بيت، راه اللي كديريه نتي كنديرو انا، واللي كنديروه اليوم كنعاودوه الغد ليه. الله يعطينا الجهد والله يعطينا الصبر. وبصراحة ما كرهناش اختي نمشيو نسافروا ونحوصوا ونكاسيو داك الروتين، حيت فعلا من كتبقاي العام كامل وانتي في الدار ما بين هاد الروتين هذا واللي كديريه اليوم كتعاوديه الغد ليه، vraiment كيولي عندك واحد طاقة سلبية. يعني الصيفية الانسان خصو يكون جامع باش اختي يمشي عند الحباب، حتى الا ما سافرتيش بعدا المهم كتبقاي في الدار، كتخرجي اللي حدا البحر تمشي دي هكا الوليدات البحر. المهم حتى وكان ما تسافريش راه ضروري اختي الجيب خصو يكون عامر. والله يرزقني ويرزقكم من حيث لا نحتسب. وقولوا لي نتوما كتسافروا ولا كتبقاو غير في الدار؟ هاد العام هذا كاين شي سفرية؟ واش حتى نتوما دايرين تحديات مثلا هكا كتجمعوا باش كتسافروا؟ المهم خليو لي في les commentaires، حيت فعلا البنات انا بغيت هكا شي تخيمه، ما كرهتش البنات نمشي هكا للجديده ولا نمشي لمارتيل. المهم واخا تمشي غير ديك 3 ايام 4 ايام، تفوجي تخيمي، vraiment كتكاسي داك الروتين، كترجعي بطاقة ايجابية. ايوا الله يقدرنا يا ربي. هنا البنات من بعد ما طويت الحوايج هنا حتى الليل قلت غادي نبارطاجي معكم العشيوه ديال هاد النهار هذا. خلاص دخلت تردكت على الكوزينة، جمعتها، غسلت الماعن باش هكا ما يصبحوش ديال غدلي. وبالنسبة للعشيوه خفيفة ظريفة، شديت البنات الشعرية، راه déjà هاد الوصفة هادي راني مبارطاجيها معكم في القناة، vraiment زوينة كيحماقوا على وليداتي. المهم في طنجره كنحك مطيشه، البصله، الثومه، الربيع، كندير لقامه، مركز الطماطم، وكتخليو هذيك la sauce طيب مع المويهه. المهم من كطيب la sauce ديالكم عاد كتزيدوا ديك الشعرية. هنا زماني الله يخليه ليا ولا يحفظه لنا يا ربي ويحفظ لكم معز عندكم، جاب لنا هاد الحوت هذا مكونجولي. بصراحة كنفكر واش غادي نديرو طاجين ولا غادي نديرو لاطا. المهم حتى تفيدوني الله يجازيكم بالخير. دابا خلاص راه جابوا لي زعما مجمد، غنردو المجمد حتى نشوف شنو غادي نديرو ليهم. هذا ما كان حبيباتي، كنظن وصلنا لنهاية la vidéo. كنتمنى حبيباتي ما تنساونيش من تشجيعاتكم باش هكا نكون معكم active، ولما لا نبارطاجي معكم اختي يوميا ونحط معكم يوميا. شكرا حبوباتي اللي وصلت حتى لهنا، الله يخليك ليا والله الله يحفظكم ليا. وهذا هو عشانا اليوم، نخليكم في امان الله وحفظه، احبكم في الله.